اقول لك قصة اريدك تسمعها وتشوف العتب على منو، العتب على الدنيا لو علينا. يلا قولي. هاي يقول لك هاي اكو شايب، تعرف الشياب يجتمعون بقهاوي. صح. فهذا شايب الدنيا طالعة من عينه وراح للقهوة. الله. فالشايب مو مستوعب على الدنيا، دجا يريد يقعد، الكرسي مايل. اي. باوع علي النادل اللي موجود بالقهوة، قال له حجي الكرسي مايل، لا تقعد علي لا تطيح. اي. قال له هو بس هو مايل، حتى الدنيا مايلة. والدنيا مايلة. اي الله. قال له مالته وخلها تميل، كا هي قوة، صار النذل اللي فوق والشهم جوا. عز الله صحيح. أثناء القعدة هاي كانوا اكو شعراء اثنين قاعدين بالقهوة. اي. تمام. باوع عليه الشاعر الأول قال له حجي هدي، هو مو بس الكرسي مايل، هي حتى الدنيا مالته وخلها تميل، شاش اللي بيها. اي والله. الدنيا وراها حساب، عزكم الله من تفع عليها. اي والله. نعم. الشاعر الثالث اغتاظ. اي. قال له ما اسمح لك تحكي على الدنيا، الدنيا ثابتة بس الإنسان متغير. الله. ما مالت. اي. ما مالت وما تميل، دنيانا زينة. والله. بس احنا مو زينين، انتفع علينا.